حمود ايش قد عمرك بابا؟ 12 سنة. 12 سنة ما شاء الله، اكيد متفوق بالمدرسة. يلا اريدك 7 ان شاء الله. خلنا نسمعك حلو. ايش رايك اضغط لك انا قبل ما تقرا؟ شو تقول؟ والله حتى أنا لا صدق والله انت عابر وياي. الاثنين. يلا اقرا. يلا انا اللي اقرا. اي قصيدة للشاعر يوسف الشمري. نعم. يلا. يا زماني يا حبيبي مو قلت لك أنت. يجنن يا يا أبو حبيبي إيه. زين باني فدوة سوى بي افراق يوم لما جفوني الله لا تفضل لما لا مستحيل جفوني مستحيل إيه. يجنن. ليش يا دهري صرت انا الغريبة الله الله عليك يا الله. حبيبي عليك. طفل وبعمر الوريد قطعة وريدة الله حبيبي. هاي ما صارت أبد هاي ما صارت أبد هاي عجيبة ميخ ميخ والرباب موتني يوم أريد يا حبيبي. الله هذا طفلي الله وعندي الله حبيبي. هذا طفلي من هو عندي راح تعبر باي واليد من ايديا يا زماني زين باني الله حبيبي. يا زماني آخ زين باني سوى بي افراقهم لما جفوني فدوى لعمرك فدوى لعمرك يا دعاء جديدة. حمود، ما حمود، شاء الله. تعال، تعال، خلنا صلوات نعطيك على شغلة. محمد وآل محمد. اللهم صل حبيبي حماده موفق ان حبيبي. شاء الله ان شاء بابا. الله موفق يا حبيبي.